in a time of darkness and greed. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة مطبخ أم لؤي. اليوم بإذن الله راح نقدم لكم تحلية ببقايا الجينواز أو الكيك. وش نحتاج في هذه المقادير؟ يعني مقادير بسيطة جدا تجيب لك تحلية ما شاء الله. كما راكم تشوفوا راني عندي بقايا الجينواز. عندي نصف لتر تاع الحليب، نفرغ فيه كيس علبة يعني تاع فلون كراميل، ذوق الكراميل. نحرك كما راكي تشوفي ونحطه فوق النار حتى يغلى، وانا نحرك بهذه الطريقة حتى يغلى ونطفي عليه. من بعد ما يبرد كما راكي تشوفي، يبرد الفلون تاعي، نفرغ عليه 2 علب تاع ياغورت ذوق الكراميل كما راكي تشوفي. من بعد نخلط بالفوي هاد المكونات، يعني الفلون نخلطو مليح كما راكي تشوفي، يعني ذوق الكراميل. اللي تحب تزيد الذوق يعني السكر تزيد 2 مغارف تاع السكر، انا ما حبيتش نزيد السكر، نكتفي فقط بالحلاوه تاع الفلون. من بعد نجيب الكيسان تاعي، يعني سهل جدا هاد التحليه. نجيب الجينواز تاعي ونفرغها على هاد الكيسان، يعني نحط طبقه لبس بها من الجينواز. من بعد نجيب كاس تاع الحليب يكون بارد ونحط له مغرف صغيره تاع قهوه سريعه الذوبان نسكافيه، باه نجرب هذاك الجينواز تاعي، نعطيله ذوق القهوه. نفرغه في هذا الكيسان، يعني الطبقه الاولى نحط لها جينواز ونشربها بقهوه سريعه الذوبان يعني في الحليب. من بعد نضغط شويه على الكيسان باه يبطل هذاك الجينواز. من بعد نجيب هاد الفلون اللي خدمته معاكم كما راكم تشوفوا، نحركه شويه ومن بعد نفرغوه على الجينواز. يعني تحلية تحضريها في ثواني، يعني خفيفة بنينة، يعني ببقايا الجينواز. يعني الا بقى لك الجينواز او اي كيكة عندك ممكن تستغليها وتخدمي بها هاد التحلية الرائعة. من بعد كما راكي تشوفي الطبقة الثانية نزيد نعاود نحط الجينواز، الطبقة يعني الثانية، يعني نحط كمية لبس بها. ممكن تقدري تشربيها كذلك، يعني طبقة ثانية تشربيها بهذاك الحليب. من بعد كطبقة أخيرة نفرغ هذيك الفلون اللي بقى لي، نفرغ كامل الكمية اللي مازالت لي. ومن بعد نجيب كريم شانتيي طلعتها مع الحليب كما راكي تشوفين، نحطها يعني كتزيين من فوق. نكمل هذا الكيسان كامل كما راكي تشوفين. من بعد زدت لاصوص كراميل. شوفوا التزيين يعني اختياري، كل وحده كيف تحب تزين. انا درت صوص كراميل من فوق وزينتها بشويه كاوكاو من فوق. انتي المكسرات اللي عندك تقدري تحطيها. هذه هي التحليه، يعني تحليه بسيطه جدا. اللي بقى لك من الجينواز تقدري تستخدميه، يعني ما ترميهش. بهذه التحليات تخرج لك رائعه. إلى عجبكم فيديو وعجبتكم هذه الطريقة يعني في صنع هذا التحلية بمقادير يعني بسيطة جدا موجودة في أي منزل، إلى عجبكم فيديو ما تنساوش ديروا اشتراك في القناة ودعموني بآرائكم في التعليقات. وإلى الملتقى إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.